السلام عليكم. اليوم غنشوفو ان شاء الله لو كونفيغوراسيون دو باز دو روتور سيسكو. عندي هنا R1 R2 روتور 2 وواحد اللابتوب. هنا لادريساج وهنا لادريساج. قبل ما ندخلو للكونفيغوراسيون دو باز نتكلمو شوية على لي مود اللي كاينين في لو روتور. كما كنعرفو انا لو روتور فيه 4 مود. كاين مود utilisateur, mode privilégié, mode global, mode configuration d'interface و mode de ligne 5. اوكي، حنا دابا في مود utilisateur اللي هو هذا. فهاد المود utilisateur نقدروا غير نعرفوا لي زانفورماسيون على الروتور، ما نديرو حتى موديفيكاسيون، ما عندناش لو دروا باش نديرو موديفيكاسيون. وهاد المود utilisateur يقدر يدخل ليه اي واحد كيكون سون مود باس. مود بريفيليجي و مود جلوبال هما اللي نقدروا نديرو ليهم مود باس باش نيفيتيو ان اي واحد يدير شونجمون شي موديفيكاسيون في الروتور. باش ندخلو للمود بريفيليجي كنديرو لا كوموند enable. ماتنو انا في البريفيليجي اللي هي كتكتب وراها هاد الدياز هادي. في المود بريفيليجي كنقدروا غير نعرفوا ليطا ديال الروتور و نديرو امبورتي و اكسبورتي ليماج لو اس لي سيستيم دو الروتور سيتو. pour la configuration générale خصنا ندخلو لا configuration le mode configuration globale config terminal. maintenant انا في mode configuration globale نقدر ندير بها لا config générale دو الروتور. كاين دي مود سبيسيال ندير لي زانترفاس واللين. pour les interfaces كنديرو غير interface fast ethernet 00. فانا دابا دخلت لهاد الانترفاس هادي اللي هي 00. كتلاحظوا ان المود ولا conf تيري اف يعني انترفاس. في المود دو لين par exemple ندخل للمود VTY. le VTY مثلا 6 فوالا. هذا هو المود config ديال لي لين. كتلاحظوا هنا لين. اوكي، هادو هما سيدي لي مود اللي عندنا. نمشيو لو config دو باز. لو config دو باز ديال الروتور كاين نو تاع الروتور config لو نو تاع الروتور كنديرو host name مثلا سميتو روتور غنسميوه سيدي R1. اوكي، ها هو تسمى. كاين سيدي دومين نيم ديال دي ان اس نديرو بي دومين بي دومين نيم. كنديرو هذاك لو دومين نيم مثلا نديرو لو دومين باغ اكزومبل. pour désactiver هذاك لو دومين كنديرو جوست no après IP domain name. Il est désactivé maintenant. pour les modifier pour les interfaces باش نعطيو une adresse les interfaces غنشوفو شحال من انترفاس عندنا جوج. كنبداو بالاولى نديرو interface serial اللي هي 0/0/0/0.
l'adresse IP غنعطيها 192 جوج واحد pour activer هذيك l'interface نديرو نو shut down. نو shut down. نشوفو l'interface la deuxième اللي هي 00 عفوا exit interface face internet 00 نعطيها فيها zéro ok d'abord elle a activé pour activer désactiver les interfaces no shutdown pour désactiver shutdown pour désactiver no shutdown pour activer enfin هذا كاين le message par exemple le message le retour نمشيو له configuration globale نديرو message le retour نديرو ban your method كنديرو دوك caractère par exemple de 10 ونديرو message ديالنا سلام نكتبو retour مثلا لا retour كازا retour غابة المهم عند définition كنعطيو بوغ هداك لو retour. بالنسبة للديسكريبسيون كتكون بوغ لي انترفاس فرقوا ما بين لي ديسكريبسيون و لي بانيير موتاد. بانيير موتاد ميساج بوغ لو retour و في الديسكريبسيون تكون بوغ لي انترفاس. باغ اكزومبل هاد الانترفاس راه لي ان سيرفور كيجي نوتر ادمينستراتور كيدخل هاديك الانترفاس كيعرف بلي هادي راه ما خصش ديزاكتيفيها ولا يمثل ليها لادريس باسكو راه لي واحد السيرفور ولا لي واحد السيستم ولا نشوفو لي مود باس. كاين مود باس كلير و كريبتي. كاين انيبل باسورد كنديرو مثلا باسورد ديالنا مثلا هذا غيكون باسورد كلير و الكريبتي كنديرو انيبل سيكريت كنديرو المود باس ديالنا هذا غيكون سيكريت. بور لي مود باس لي لين كنديرو لين فتي غريك 5 لين وكنديرو باسورد كنعطيو الباسورد ديالنا اللي هو هذا كنديرو لوغين هذا باسورد بوغ هاديك لي لين فيت ايكغيك لي 5 يكونو فيرتيال بوغ ليترنيت. بوغ لين كونسول لا ميم شوز كونسول مثلا عندنا الكونسول كيبداو ديما لين كيبداو من لو زيرو نيميرو زيرو. عندنا غير ندير وحده كونسول نديرو ليها الباسورد ديالها كتلاحظوا ان المود باس كلهم غادي يكونوا كلير. باش انا نردهم كلهم كريبتي كندير واحد كوموند سيرفيس باسورد انكريبشن باش انكريبتي كاع لي مود باس سوا ديال لي مود سوا ديال لي زانترفاس سوا ديال لي لين كاع لي باسورد كيتكريبتاو في لو نوفو ديال الروتور. هادو لي ما اون جينيرال لي كونفيغ دو باز دو روتور
حتى لهنا يكون الفيديو ديالنا سالا، والسلام عليكم.